أنا اسمي أنس، سوري مقيم بمدينة برلين بألمانيا. إلي 12 سنة ما شفت أهلي بالشام. كل سنة بقول لحالي السنة الجاية بنزل، بس دايما بيوقفني شي، يا حجز المقعد يا الأسعار خيالية أو بخاف من شي نصبة. هون كتير سهل ينصب عليك. آخر مرة حاولت أحجز طاروا المصاري وما سافرت، ومن وقتها صرت دور على جهة موثوقة، ناس تعرف شو يعني غربة وتفهم شو يعني تكون رايح تشوف أهلك. وهيك واحد من الشباب نصحني بالمحترف هولندا، قال لي هدول جماعة ثقة، بتحكي معهم وبتخبرهم وضعك وعكفالتي. راسلتهم على الواتساب، كان الرد خلال دقايق، أسلوب راقي، أسئلة دقيقة، كل شي واضح. ما طولوا، خلال ساعة كانت ال ticket جاهزة بالسعر الأنسب والتاريخ اللي بريحني. حجزوا لي من برلين على الشام على خطوط Mediterranean Air، وما تركوني لحالي، كل خطوة تابعوني فيها من أول لحظة لحتى طلعت على المطار. اليوم أنا رايح على الشام مشتاق ومطمن كمان، لأنه بلشت رحلتي مع ناس بيشتغلوا بأمانة وبيخافوا على سمعتهم.